مرحبا بكم الناس الكل. ضيف اليوم واحد من اهم محلل الاداء في تونس الفترة الاخيره، مالك بالقاضي. مرحبا مالك. بيك خويا، لاباس عليك؟ سلومة، شنو احوالك؟ شنو احوالك خويا؟ بخير. تحية، ميرسي على l'invitation وشكر كبير للمتابعين نتاعك، نقدموا لهم تحيه. خويا انا فرحان برشا اللي انت موجود معايا اليوم. ان شاء الله نقدموا الاضافة وان شاء الله نرضيو الناس الكل ان شاء الله. ان شاء الله. نبداو توا ميركاتو مالك، نبداو بالفريق اللي هو بطل الموسم الفارط، النادي الافريقي. نحكيو على المجمل وبعد نحكيو باللاعب باللاعب. كيفاش شفت ميركاتو النادي الافريقي يعني؟ ال club هزت ال championnat بالطبيعه. شفنا الركائز الاساسية خرجوا، ال buteur اللي هو شوات، presque axe central كامل، توفيق شريفي، بن عبده، هذوما معناتها كيما نقولوا ركائز الاساسيه. اسامة السهيلي زاد كيف كيف، اللي عملناو هما هو والزعلولي كانوا عاملين performance زوز وكانوا ساهموا مساهمات تهديفيه كبيرة معناتها في الخط الهجومي للنادي الافريقي، سواء معناتها في المساندة والمعارضة الهجومية نتاعهم او معناتها les assists اللي يعمل فيهم à partir من les balles arrêtées. هذا هو معناتها النادي الافريقي. تغير الاطار الفني ساعه، اول حاجة فوزي بنزرتي جاب في بلاصتو ماهر كنزاري، وتغيروا نجم نقولوا اربعة خمسة ملاعبيه اساسيين مع تدعيم ملاعبيه. يلزم شوية وقت، بعد شوية نحكيو عليهم بالملاعب. كان تحب. بالضبط، OK تفضل. انا ديما في الكورة نحب ال stabilité وال continuité، معناتها ال continuité نتاع ال groupe، نتاع الاطار الفني، نتاع staff technique، مهم برشا في النجاح. خاطر اي حاجة باش تصير à part هذوما الزوز، تغيير الاطار الفني وتغيير معناتها ال base نتاع l'équipe وتجيب ملاعبيه جدد، donc هنا نحكيو على timing، يلزم شوية وقت باش تعرف est-ce que نجحت في ال casting ولا في ال choix نتاعك ولا ما نجحتش. هذا هو اللي باش نشوفوه. هو صحيح، بالضبط هو تم ال club شوية مشاكل في مادية يمكن خلات ما يستحفظش مليح على ملاعبيته، mais نتصور عمل انتدابات بعد نحكيو عليهم بالواحد بالواحد، نتصور ينجموا يقدموا الاضافة لكن يلزمهم وقت. هذا هو. هو تم تعويض فراس شواد والمهاجم انكانج. ايش رايك في المهاجم هذا وش عندك ما تحكي عليه؟ شوف، ديما نحن في الكورة نقولوا بلاعب يطلع على البارة ولا علاش نقولوها؟ شواد خرج buteur عامين على بعض مع l'Étoile، مع ال Club Africain، presque même style de jeu ونفس ال qualité اللي نجح بها في l'Étoile نجح فيها في ال club، اللي هي ال finition à partir من déviation. كي تشوف ال pourcentage تلقاه اكثر من 80% البونتوات نتاع الشوات مع l'Étoile ولا مع ال Club Africain من déviation. لا يستحقش يعمل geste technique، لا contrôle، لا réception، لا شيء، juste déviation، يحط كره في ال filet. هذاك شفنا 90% ولا 80% واكثر من 80% بونتوات شوات à partir من déviation. donc لهنا le groupe تخدم وشوات ال rôle نتاعو مهمته الاساسية هي ال finition، اللي هو بالطبيعة ولا finisseur وتصلح في ال côté هذه. donc هنا حكينا على attaquant buteur ونسبه كبيرة من ال championnat بتاع النادي الافريقي ساهم فيها فراس شوال. باش تجيب اي ملاعب، اي ملاعب هبطوا فيه في الجمعية هي بيدا تلعب، مهما تكون القيمة الفنية صعيب ملاعب يعاود اي ملاعب، حتى لو كان القيمة الفنية نتاعو اكبر من اللي باش يعاودوا. لكن لهنا يلزم شوية وقت. شفنا ال club مع فوزي بنزرتي بحضور شوات pratiquement zone d'attaque ولا finition الكل عليه هو. وزاد شوات profil بتاعو عكس l'attaquant تاع الملعب المالي، شفناه يخرج اكثر من ال surface. donc لهنا كان تحبوا نعملوا comparaison صغيرة. بالضبط شوات ولا l'avant-centre، شوات كيما قلت لك finition، معناتها الخدمة الكل بتاعو ال base في ال box، mais l'avant-centre اللي من الملعب المالي الكاميروني يخرج اكثر من ال surface يخدم. لكن زاد فما نقطة ايجابية في l'avant-centre هذا، عنده l'expérience في معناتها في المشاركة لاعب Champions League مع الملعب المالي، هذه نقطة ايجابية. النقطة الثانية زاد نجبدوا بها اللاعب الاخر اللي هو l'axial نفس الفريق. donc هنا نجمو نحكيو على l'intégration تنجم تكون facile quand même. زاد فما note يلزم يعرفها ولا فما نقطة معينة لازم يعرفها جمهور ال club. يقول قايل معناتها شنو يخلي ال choix تاع l'avant-centre هذا وال axial هذا؟ déjà حكيت انا، ماهوش par hasard ال recrutement هذا. ينجم ينجح، ما ينجحش، هذيك امور اخرى، امور intégration، امور est-ce que هو ي appliquer مليح ولا يتماشى مع l'entraîneur، مع ال système. مع اسلوب الكنزاري. تاع l'équipe هذيك على saison كامله. لكن النقطة الايجابيه، تشوف في ال top 3، top 5، خلينا نقولوا top 5 في ال Champions League، ديما في كل compétition توفى ديما فما stats يخرجوا معناتها individuel، معناتها كل ملاعب ال classement نتاعو، les notes اللي خذاها في ال compétition كل. l'avant-centre الكامروني بتاع الملعب الالماني كان من top 3 معناتها من المهاجمين الموجودين في ال Champions League. ماركا 3 بونتو معناتها في ال poule، وثلاثة بونتو في ال qualification اللي قبل ال poule، معناتها 6 بونتو. زاد من ثالث المهاجمين اللي يعملوا محاولات على المرمى، معناتها malgré الملعب المالي. ما عندهاش les moyens برشا. défensif اكثر. كي تعمل comparaison بين هي وبين معناتها الجمعيات اللي فيها l'avant-centre اللي هما classés قبله، الملعب المالي تخلق اقل فرص، لكن هو كي تشوفوا troisième مع les attaquants هذوما في المحاولات على المرمى، في les tirs سواء cadrés ولا non cadrés، في الفرص اللي يصنعها. donc هذا هو، معناتها هو يخرج اكثر يخدم من surface. نفس الشيء زاد المدافع. صحيح techniquement في ال build-up عنده des problèmes، ماهوش circuit préférentiel في جمعيته في الخروج الكره ولا البناء ولا هو اللي يساهم في l'animation، لكن شفناه في les duels قوي، شفناه في lecture de jeu، شفناه معناتها في ال couverture على l'arrière gauche surtout تاع الملعب المالي. معناها ينجم يكمل مرياح، معناها مرياح في build-up وهو في ال style اخر معناها. هنا نجم نقولوا، نجم يقول لك من الماتش الاول، الماتش الثاني، وين ال connexion تحكي عليها؟ وين l'automatisme؟ ماهوش يتخلقش في ليلة ونهار. ديما انا نقول les axiaux ديما حاسب بالزوز ويلزم تعطيهم وقت. راهو les axiaux ب saison، بزوز وبثلاثه راهو باش تخلق لك l'automatisme، خاطر les axiaux ال rôle نتاعهم صحيح défensif وفي ال marquage man to man وكل شيء ولا في ال ligne، لكن لا، لكن ال communication مهمة برشا، surtout في ال couverture ولا كي تبدا ligne avancée ولا كي تبدا bloc bas. هنا يلزم quand même فما automatisme، فما communication بين les axiaux. صحيح معناتها منظومة كاملة هي تساهم في الدفاع، لكن les axiaux مهمين برشا، يكون فما انسجام كبير بيناتهم كما قلت لك، معناتها في ال couverture على بعضهم. هذا هو، معناتها يلزمهم وقت. اما اهم نقطة اللي هم عندهم الخبرة الافريقية الاثنين، يعني كما مرياح كما سيمباري، يعني عندهم الخبره. سيمباري قلت لك ال choix اللي خلى ال club تخمم فيه اللي هو في ال top five سيمباري par rapport معناتها les axiaux الاخرين. زاد اهم نقطه، à part l'expérience الزوز اللي هما لاعبين Champions League ومشيت، لكن زاد نجم نقولوا ذكي برشا اللي يخمم فيهم. علاش؟ خاطر à partir من القيمة معناتها السوقيه، القيمة التسويقية نتاعهم ماهمش غاليين برشا، في نفس الوقت في الليستة نتاع من احسن exemple نتاع من احسن المدافعين في ال compétition هذه، ملاعبيه حاضرين. نفس الشيء l'avant-centre حاضر وفي الليستة من احسن الملاعبيه في ال Champions League. انا بلغه تونسيه، انا ما عنديش برشا فلوس، يلزمني نعمل choix ماهوش risqué برشا. مشيت لل compétition، اخر compétition هذيا الاخرانيه، شفت الملاعبيه اللي فما، مشيت على حسب فلوسي ومشيت على ال qualité technique اللي تنجم تجيب بها فلوسي وخمت فيهم الزوز ال club. هذا هو معناتها الانتداب، واحد باش يعاود بن عبده surtout، معناتها حاجة باهيه في سيمباري شفتها في techniquement، راهو ماهوش اللي معناتها niveau خايب برشا في ال build-up. صحيح ماهوش qualité كبيره، لكن ماهوش qualité، معناتها شفناه يلعب ساقين دوت، شفناه ينجم يلعب فما axial ينجم يلعب مشيره واحدة ولا يلعب مشيرتين في ال balle arrêtée، في ال balle arrêtée pour يضرب مليح معناها. donc نقاط هذه تنجم تكون في صالحه، surtout جي l'avant-centre باش يكونوا مع بعضهم، نتصور هذه حاجة معناتها l'intégration. والمدافع اللي جابته اليوم النادي الافريقي السنغالي، عندك عليه معلومات ولا جديد؟ عنده ساعتين المدافع السنغالي مامادو دياتا. والله انا كنت اتفرج فيه قبيلة شويه، خاطر غدوه عندي émission في راديو. Déjà الموضوع نتاعنا على مومو، شو اسمه هو؟ مامادو ديا. مومو. اسمه مامادو دياتا هك. اي، مومو دياتا، مومو دياتا. كنت تفرج في ال séquences نتاعو، 20 سنة عمره هو، فهمت؟ 20 سنه. Axial gaucher، هذا عكس سامباري، صحيح صغير في العمر وما عندوش expérience كبيره، لكن فما نقاط نجموا نقصروا. ديما نحن انا نقول فما مؤشرات الايجابيه، اللي هو اصغر من اصغر اللاعبيه في جمعيته يلعب titulaire. معناتها déjà قبيلة شفت زوز ماتشوات Champions League اللي قبل ال poule، لعبت فيهم جراب السنغالي contre normalement الكولومبي، جمعية من غينيا apparemment، match aller-retour. شفتو مليح مليح balle au pied ولا techniquement عنده qualité باهي في ال build-up. هذا عكس سامباري، هذا يخدم مليح في les duels، agressif شوي بصراحه. معناتها شفت حسب زوج ماتشوات، ديما نحكي، شفته agressif شويه، surtout معناتها في les duels au sol، ولا حتى يعمل شوية les fautes à partir من المرفق نتاعو، ولا حاول ياخذ الاول على l'attaquant. معناتها هذه هي، معناتها كيما نقولوا agressif، كيما قلت لك يحاول يعمل lecture، ياخذ retard معناتها في ال timing نتاعو. يمكن هذه خليته، انا نحكي على زوج ماتشات الاخرانيين، لكن balle au pied techniquement عنده qualité باهيه و polyvalent، يعني ينجم يلعب axial gaucher و droit. ينجم يلعب arrière gauche. والحاجة الباهيه فيه شفت زوز ماتشوات وشفت trois résumés وما زلت نتفرج. انا ما نجم نحكي على ملاعبي لما تكون متفرج. هي هذه النقطة حبيت نحكي لك فيها، معناها est-ce que نجموا نحكم على ملاعبي من فيديو ولا من نص فيديو ولا زوز فيديوهات؟ على شفنا الحكم على سامباري، الناس حكيت عليه انه هو ملاعبي عادي، معناها من فيديو ولا اثنين. هل هو كيفاش تصير العملية هذه معناها؟ نفصلك، نحكي لك انا à part انا analyste scout ونخدم les vidéos نتاع الملاعبين. في كل domaine فما غشه، في كل domaine فما غشه. انا كي ناخذ فيديو نجم نخرج لك ملاعبي، ن éviter الحاجات الخايبة ونطلع لك الحاجات الباهيه. ولا بالعكس. فهمت؟ نجم العكس، نجم ملاعبي باهي نجبد. انا déjà هبطت في الفيسبوك exemple، جبدت الخايبة نتاع فان دايك وهبطت. تفرج في ال séquence تاع فان دايك تقول axial خايبه، فهمت؟ خاطر كل واحد عنده باهي وعنده خايب. نجم انا نركز لك، نعمل لك best of الخايب نتاعو. المشكل الناس اللي تحكي الناس يعني نوعا ما عندها شهايد وناس قاريه، وبرغم ذلك نشوفوا يعني ديما التحاليل من الفيديو واحدة اللي هو مش معقول بصراحة معناها. مش هذا، نحترم الزملاء نتاعي وما عنديش مشكله. انا مثلا غدوه قبل بنهارين يلزم يقول لي الملاعب باش نحكي عليه، لازم يحل عليه على الاقل 2 3 5 6 ماتشوات اقل حاجه. فيديو ونشوفوا à domicile و à l'extérieur، ونشوفوا هو رابح وهو خاسر وهو متعادل، نشوفوا في ال mi-temps الاول، ال mi-temps الثاني، يحاول au moins خرج حاجة تليق بك الطلوع بك الراديو، حتى احتراما في l'animateur. ويعرفوا les animateurs كي inviter وني نمشي راديوات، يعرفوا كي نبدا تبدا خدمتي ماهيش حاضره ما نمشيش، لا باهي لا انا ولا باهي اليوم. بالضبط، صحيح. صحيح. انت باش تاثر على OK. لكن خير من الماتش، خير ما نخرج له ماتش ولا les séquences vidéo على 15 minutes. فهمت؟ ما نجمش نخرج له. وفما نعرف شكون، مع احتراماتي ليه، يسمع بالخبر ملاعب باش يصحح اليوم، بعد نص ساعة يهبط عليه فيديو يقول لك خايب. وين ريتو انت؟ ما يصيرش، ما يصير. هو مبابي عاد تعمل له فيديو خايب، مبابي ما عاد تخرج له فيديو اللي هو ما يعرفش يلعب. هو ميسي كان خرج له الخايب نتاعو. ما يصيرش. جبت له les occasions اللي ضيعهم الكل وخرجهم له الكل. الناس هذه راهو مالك، فتحنا قص صغير، الناس هذه راهو تاثر على الجمهور التونسي بصفة عامه، تاثر، هي مؤثرين يتسموا معناها في ال social media معناها. اثر، اما الجمهور التونسي، وهذا خذها من عندي base، جمهور تونسي ولا يفهم في برشا بالكوره. شوف، انا فرحان اللي الجمهور التونسي، شو انا بدي نتعلم كي الناس الكل، لكن قبل الكره التونسية ما كانوش برشا يمنوا برشا بال statistiques. توا نعطيك حاجه، فما برشا ما يمنوش بال statistiques بالكره، لكن كي يسمع بملاعبي جاي جمعيته، اول ما يدخل يعمل recherche على ال statistiques نتاعو. من غير ما يشعر. مهمة برشا هذه ال statistiques، مهمه، راهو مهمه، تكمل الفيديوهات وتكمل العين وكل النظرة الفنيه، لكن مهمة برشا les stats. تعرف القيمة التسويقية نتاع ملاعبي. زاد les agents. ما عادش يجيب لك ملاعب يلعب في tournoi في غانا، يقول لك العصفور النادر يجيبوا يبيعوا للجمعية التونسيه. donc التونسي ولا يفهم مليح، ما عادش تتعدى عليه. déjà كان شفتش العامين الاخرانيين ديما الملاعب اللي يخرج في الميديا اللي هو باش يتشري ولا باش تشري الجمعيه، يعملوا به، يجسوا به ولا ردود افعال الجمهور. صارت برشا مرات. الجمهور يثور ويتغشش، جمهور ترجي ولا الافريقي ولا l'Étoile ولا CSS، يقول هذا ملاعب يجيب هنا. بالوقت ساعة ساعة البي يقول له اقعد غادي، مش لازم يبعثوا له billet. صارت برشا مرات. فما لاعبيه رجعت غادي مازالوا ما هبطش تونس، خاطر يعملوا كما صبر راه كما نقولوا نحن، فهمت؟ فهمتك. وشو راهو الانتداب ما ينجم يحكم عليه ينجح ولا ما ينجحش. اللهم يعلم باللطف بالغيب، ما ينجم حد يعرف. ما تنجمش بالطبيعه. فما تثبت les stats وكثبت كل شيء ونجحت في معناتها في situation ولا في équipe، معناتها نجحت نفس الشيء، واللاعب اللي يجيب اسمه ما ينجحش. هذا صارت في الكورة. برشا عوامل تحكم، l'intégration والضغط وكذا، معناها فهمتني. بالضبط. لا صورة والانتداب تو نحن نحلوا parenthèse صغيرة، الانتداب وال scout اصعب خدمه. انا ما عرفتش نقول لك علاش. تنجم تجيب avant-centre انت buteur في ميتياما مثلا في غانا، وهي l'équipe هذايا مركزه لعبه على côté وعلى centrage، هو buteur، تشوف بونتوات وتلقى مثلا مركز 17 فيها 11 بونتو بالدماغ بالراس معناتها. و l'équipe هذيك ما تلعبش centrage ات، معناتها ما يسجلكش. تلعب l'attaque placée. ما يساعدكش. automatiquement صارت هذه. مانويل كلوتي وقت نتفكروا جابتو l'Espérance، buteur Champions League، شريته ب 6 مليارات ولا قداش، ما نجحش. جيري ادريانو في مستير جا l'Espérance dominer في l'adversaire وكل ربع ساعة تجي occasion، مع مستير كان يلعب على transition واشترى بونتواتو à partir معناتها من transition rapide و les passes retrait. جا l'Espérance تلعب في l'attaque placée، dominer l'adversaire، ما خلقت له 200 occasion مع ال cage، الساق اليمين والساق اليسار ضيعهم. كان توا l'efficacité اكثر جيري ادريانو بالدماغ في مستير. جا l'Espérance يلقى les occasions الكل في ساق اليمين واليسار ضيعهم. نفس الشيء جاك بيسون في قفصه، جابوا قيس اليعقوبي ال Club Africain، كان buteur par rapport deuxième troisième buteur championnat، وشفنا ال qualité technique وكل شيء، لكن ماهيش قفصه تصنع فرص اكثر من ال Club، لكن ال pression ضغط ال Club اكثر وقت ال période هذيك. حتى ال qualité تختلف. في قفصه كان هو يظهر star، جا ال Club ال période هذيك مش خايبه، فما qualité موجوده، وكان هو من الكره الاولى الكره الثانية ولا التصفير ضيع، لان ال confiance نتاعو معناتها طاحت complètement. علاش ولا؟ OK واضح. نرجع للنادي الافريقي ملوكه، تو معاهم معتز صدام، نحكيو بسرعه. معتز صدام المهاجم هذا والمدافعين وياسين مرياح يتوالموا مع منظومة ماهر الكنزاري ولا لا؟ لانه ماهر الكنزاري جاي من بعدهم تقريبا، بعد مرياح ولا؟ شوف، كيما يقولوا مرحلة انتقالية فنيه، ديما نقولها الكلمة هذه، من بعد نحكيو على مرحلة انتقالية فنية ال Club Africain. شوف مع فوزي شفنا style de jeu، شفنا pressing، شفنا latéraux كانوا كاميكاز ياكلوا جو زوز و même temps معناتها عملناو، شفنا des actes، زعلوني يعمل ال centrage وسيني في ال finition والعكس بالعكس، وشفناهم زوز كانوا يخلقوا كل overload، زيادة العدديه قدام. الخدمة الكل على شوات. ما شفناش les ailiers كيما هيت مالك المسماري، كيزومبي سرارفي، كان ما يخدمش عليهم برشا فوزي وما حاجتوش بهم برشا. معناتها خلينا نكونوا واضحين، كان ال milieu terrain الدور نتاعو هو récupération ولا couverture de zone، خلينا نكونوا خير معناتها تخدم بيه. كان تشوف انت تركز في ال Club عملاه وترجع حتى ال résumé الماتشوات، تشوف اللي الوسط تقول بينك وبينك تقول ايش قاعد يعمل الوسط. لا يفك ولا يشوت ولا يعطي passe assist ولا يدريبل يعمل شيء، لكن عامل rôle كبير برشا. شنو ال rôle نتاعو؟ كان يعمل couverture de zone باش ال latéraux، توا انت تستوعب ال latéraux يطلعوا زوز والخدمة à partir من les ailiers pressés وال latéraux يطلعوا زوز، و même temps ال Club ما تقبلش في برشا بونتوات. صحيح، خدمة كبيره، خدمة كبيره. صار اعتمدها هي ال base الكل كل milieu terrain يعملوا في couverture de zone، يعملوا في récupération و même temps les ailiers ما ساهموش مساهمة مش مميزة كبيره. الكنزاري وبنزرتي، OK تفضل قول. ال latéraux نتاع ال Club. Les stats وال performances اللي عملوهم اكثر من اللي جيلي، نحكي offensif راهو. صحيح، هاي. باش تقارن انت الزعلوني والسهيلي كيزومبي وسراكي والخضراوي يتمالك. بعد برشا. كانوا عاونوا ال club هجوميا اكثر منهم، لكن هما كان ال rôle بتاعهم يبلوكيو l'adversaire باش ما يخدمش و même temps عمل récupération من terrain ولا couverture. مع الكنزاري نفس الشيء ولا؟ ونجح. الاسلوب الكنزاري كيفاش يكون؟ الكنزاري بحكم معناتها نعرفوا مليح الكنزاري، سواء مع CAB ولا مع البقلاوه حتى و surtout مع l'Espérance. الكنزاري راهو مش كيما البنزرتي، الكنزاري راهو défensif اكثر. الكنزاري يعطي برشا pourcentage défensif في ال concentration، يركز برشا défensif، ديما يحاول يعمل l'équilibre، خلينا نكونوا واضحين، يعمل التوازن. ديما l'équipe اللي شد يحاول يعمل التوازن، هذا مهم. البنزرتي ليه انتحاري شوية في اللعب الهجومي، خاصة كي يبدا متاخر في النتيجة ولا كي يبدا ماتش كبير. ديما هاك شفنا déjà في الديربي الاخراني كان حاجته ب un point هو هي ال championnat، شو عمل؟ كانت الترجي ضغطت عالي ولعبت الهجوم وال club، الناس كل استغربت فوزي بنزرتي كيفاش يلعب défensif. فوزي بنزرتي انت وال match exemple اللي يتعامل معاه صحيح في ماتشات انتحاري وخذا درس من هذا. كنزاري ليه؟ كنزاري حاول ديما يعمل التوازن في شطار ال terrain، صحيح هجوميا، وهذه ديما نقولها سواء مع CAB ولا مع البقلاوه حتى مع ال club، هجوميا ما تراش حاجة كبيرة مع الكنزاري. شنو يعمل؟ برشا individuel، معناتها بحكم هو concentration تاعو défensive وافتكاك الكره في الوسط الميدان ولا يحاول ما يقبلش ويخلي l'adversaire ما يوصلوش برشا. وهذه à partir من les stats باش نعطيها لك تو. انا عملت rapport صغير l'Espérance مع ماهر كنزاري، كان قبله ريجيكامب وبعده بومال وبعده بومال، ريجيكامب وكنزاري. كنزاري، نقول l'Espérance مع ماهر كنزاري كانت les adversaires الكل يقبلوا، معناتها ياخذوا اقل معناتها كورنرات، balles arrêtées يوصلوا لها اقل. هذاك علاش شفنا النقطة الفردية اللي كانت مع ريجيكامب نتاع مرياح وجلاسي ومميش، كانت تفكرك؟ صحيح، هاي. اللي تقبل فيها l'Espérance. مع ماهر تغيرت شوي الامور. ها. صحيح، هجوميا ما مشاتش، mais امور دفاعيا تحسنت شوي، صحيح. جا كنزاري ايش عمل؟ زاد pivot مع بيلو وقت نذكر دربالي وبعد زكريا وبعد قاعد يلعب معناتها deux pivots، deux six حتى milieu terrain، وكان معناتها افتكاك الكره باش جبال يكون تي عالي، لكن يلوموا شوية اللي عمل برشا individuel. وقت شفناه وقف مع ال blessure نتاع البلالي، شفنا ماهر كنزاري وقف معناتها. مع النادي الافريقي تو، النقطة هذه مهمة مالك، النقطة هذه مهمة مع النادي الافريقي، est-ce que يستحق ملاعبي كيما البليلي؟ معناها تشوف فما حاليا في النادي الافريقي فما الملاعبي ولا يحتاج ملاعبي اخر؟ شو، اي جمعية يلزمها joueur clé. نحكي الترجي ولا ال club، كنزاري، بلايلي. هذوما. اي، حاليا في ال club، يعني ال club تستحق ملاعب clé ولا موجودين يعني؟ انت ك entraîneur نعطيك joueur clé انا كي البلايلي، باش تقول لا؟ اكيد باش تاخذه. صحيح، اي جمعية كبيرة يلزمها joueur clé اللي يعمل l'exploit، اللي يعمل ياخذ l'initiative باش يحاول يوصل قدام، يحاول يحل les lignes، يحاول يخلق الفرص، يبدا عنده confiance في روحه. هذا معناتها لازمه في اي جمعيه، معناتها joueur clé. الماهر كنزاري، نرجع لك ال club المتهني بها مع ماهر كنزاري défensif باش تكون ناجحه، معناتها حتى عملناها ناجحه، فهمت؟ défensif باش تكون ناجحة مع ماهر، mais المشكلة القدام، surtout خروج شوات تفوار les ailiers. توا الانتدابات هيك l'exemple شيخاوي، منظومة جديده، هذا هو اللي باش ينجم يخلي شوية معناتها جمهوري معناتها يقعد يتساءل est-ce que هو باش يكون احسن معوض الفوزي بنزرتي او لا. donc خليو الماتشوات بالطبيعة تجاوب، هذا هو. ملاعبي كيما كاين زومبي مثلا مع بنزرتي ما خذاش فرصته، نتوقع مع ماهر حسب فكرتك انت باش ياخذ فرصته كي زومبي، معناها اللي هو ailier معناها. هو كي زومبي فرصته خذاها مع بيتوني، نتفكروا contre سليمان مركز زوج buts، ومن بعد من وقتها قعد على البنك، من وقتها هو بناك بالرسمي. معناتها انا قلت الماتش هذاك يتفكروا ال clubistes الكل، كي زومبي contre سليمان مركز زوج buts، انا نتفكروا مليح من وقتها عندي passage في الراديو حكيت مع علي بالكدا وقلت هذا الماتش اللي باش يخليه يدخل في الجو، يدخل في ال championnat، يدخل في ال groupe، يزيد يكونفيرمي، لكن من بعد. بيتوني حطوا بناك من وقتها. بيت كينزومبي ما شفتوش عمل ماتش كبير، malgré راهو قسمه، راهو كينزومبي جا ال club، راه لعب Champions League مع مازامبي، من احسن الجوارات، كان مع فيلي تراوري، كان مع والله فيلي تراوري، مع جويل بايا اللي خرج buteur مع الجيش الملكي، فوفانا اللي قعد في مازامبي. معناتها فما برشا ملاعبيه جا باسمه، معناتها لعب معهم هو، لكن في ال club بصراحة معناتها الماتش هذاك استنيته من بعد savoir، ما نتصورش باش يغلطوا فيه، فهمت؟ نكملوا مع النادي الافريقي مالك بسرعة في دقيقه. النادي الافريقي بال effectif حاليا يعني يستحق ملاعبيه في اي مراكز باش يمشي في الافريقي يعني مرتاح يعني؟ لا، ال club يمكن كان جات القرعة ولا les adversaires بحكم ال classement، خاطر مش قرعه هكاك par hasard، classement. بالطبيعه. معناتها deux morceaux كبار، معناتها مازامبي وجوليبا. انا بالعكس جوليبا يمكن اصعب شوية من مازامبي. مازامبي ال groupe جديده، effectif جديد، فهمت؟ يمكن عامله نتاع 16 14 ملاعب جدد مازامبي راهم خرجوا. جوليبا هي اللي حسيتها قوية شويه، فهمت؟ سي ال club عامل préparation باهيه. مازال تسحق ملاعبيه اخرين يعني شوي شوي. pour le moment انا يمكن انا contre مثلا خروج، فما ملاعبيه ما يلزمهمش يخرجوا. بالنسبة لي انا كان جيت في ال Club Africain، توفيق الشريفي، بن عبده، l'axe central. انا كي نعمل axe central باهي محترم، السيلي زاد نعمل axe central باهي محترم ما نسيبش فيه. لازم نستحفظ عليه، صحيح. اصعب حاجة في الكورة تعمل ligne défensive باهي، اصعب حاجه. ال club عملت السيلي، زعلوني، توفيق الشريفي، بن عبده، نسينا علي يوسف اصلا. نسينا خروج علي يوسف. ماهيش سهلة راه. عندك الاربعة هذوكم صعاب تعملهم، انا صعيب تعمل latéraux يعملوا لك معناتها performance عام كامل، وكانوا هما مساهمين في نجموا نقولوا 30% بطولات ال club، و même temps axe central خلاك انت défensif تنجح وهزيت بيه ال titre، مش سهله، مع gardien. معناتها انا نحكي قداش 50% من الجمعية انت موجودة عندك، شكون هو؟ gardien والاربعة وال latéraux زوز، ولا latéraux زوز و les axiaux زوز، انت خمسة ملاعبيه، معناتها 50% ال base موجود في جمعية كلهم ناجحين. انا ما نسيبهمش exemple هذو، هذه فكره. ال milieu terrain، لا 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 لا، ال milieu terrain ال club ناقصه sentinelle. انا تو نقول ال club ناقصه sentinelle، عملناه صحيح malgré النقد الكبير على الزمزمي. الزمزمي من احسن اللاعبين ال club تاع ال club عملناه في ال milieu terrain، تنسى العباد. عمل مساهمة كبيرة برشا في برشا بونتوات، خاصة في l'aller deuxième balle الكل عنده هو الزمزمي. اما احنا الجمهور التونسي ديما كيكة معناها. الجمهور التونسي كهو، الجمهور التونسي على غالب ملاعبي كي تكراه تكراه، وساعة ساعة تحب ملاعبي ربي يعينه، تحب ملاعبي ساعة ساعة ما يعمل في شيء، معناتها يتحب هكا على بس المريول، ولا عاد يتفكر له في دربي عمل geste technique، ما نعرفش انا يتمركب but ويمشي ال virage، الغالب يصير التاثير هذاك، فهمت؟ العاطفه. نكملوا مع ال club تو ندخلوا للترجي. انتدابات نوعا ما محترمه برشا. نبداو بخط الدفاع اللي هما جابوا الشيخاوي والصحراوي. شنو رايك فيهم مثلا؟ ولا باش يعوضوا يعني توغاي ومرياح ولا كيفاش تكون العملية يعني؟ قبيل حكينا قلنا على stabilité، وبرشا جمهور باش يقول لك لا مرياح ما خاطر مشى. donc انا ديما في l'analyse ما يهمنيش في مشى ولا جا ولا، انا l'analyse ديما نحاول نكون professionnel ونحاول نكون neutre في l'analyse نتاعي، على الاقل في l'analyse. الترجي 5 سنين 6 سنين عملت ديو باهي برشا اللي هو مرياح وتوغاي، كملوا بعضهم بغلاتهم اللي تحب انت، mais quand même فما stabilité، Espérance وصلت لدول متقدمه. هذا اللي كان مفقود في الاهلي المصري، كان مفقود، لا كان موجود في سان داونز لكن مفقود في الاهلي المصري، في الزمالك زاد ما كانش موجود. donc stabilité نحكي عليها مهمة برشا في ال défense. donc لهنا est-ce que هما باش يعوضوهم ولا لا؟ شوف نعاود، راهي axe central مش في ليلة ونهار باش تخلق ال automatisme، وديما نقول ماهيش ساهل، surtout معناتها heureusement هو قعدت حمزة الجلاسي، لكن au même temps خرج بن حميده، خرج توكاي. مشكلة كبيره. وبن حميده. هذوما راهم ثلاثه دورهم كبير، سواء في الملعب ولا خارج الملعب، حتى في ال vestiaire. في ماتشوات كبار باش تعمل réaction quand même دورهم موجود ودورهم كبير برشا. معناتها ولاد الترجي هذوما، عبارة كبير في الترجي. الركائز. عمل période. نفس الشيء بن حميده، رغم الانتقادات، لكن بن حميده انا في رايي، ديما نقول رايي ونجم نقول غلط، بن حميده exemple ما يخرجش. ما يخرجش. انا بن حميده ما يخرجش. هو حب يبدل الاجواء، هذيك حاجة اخرى. الضغط اللي صاير عليه كما صار على الزمزمي في ال club، نفس الشيء تقريبا معناها. كيفاش؟ يعني الضغط اللي يصير على بن حميده كما يصير على الزمزمي في ال club، يعني نفس لا، الزمزمي في fin saison quand même رجع عليه جمهور ال club شوي، ما هو ال titre عاد، ال titre ينسي، صحيح. يخليك ناس مليح. اما بن حميده المعوض نتاعو. ما فماش ال titre يدوروا عليه كيما احمد خليل بالضبط يصير. وهو اختار ال timing، عملوا باهي في الخروج نتاعو مع ال championnat، يقعد محبوب، فهمت؟ وذكي برشا تزمزم ال côté. الاختيار عملوا ناجح برشا، صحيح. كما صارت ال titre لل club، لا راهو كيما احمد خليل هو يصير بالضبط. donc بن حميده صار عليه ضغط، هذاك علاش حب يبدل الاجواء. donc نرجع التكنيك، نحاول نحكي شو l'Espérance خرجوا برشا ملاعبيه وال Champions League. شو برشا نحبهم يفهموني بالسير، راهو مازالوا بدو Champions League باش تمشي للمونديال، واضح؟ المونديال الجاي واحدة سان داونز وبيراميدز هذوكم ساي ماشي. Champions League هذايا ما فيهاش الاهلي المصري، ما فيهاش الوداد، وما فيهاش الرجاء، فيها المنافس على الورق اللي هو ينجم يكور معاك كورة اللي هو سان داونز، صح ولا؟ صحيح. سان داونز ما خرجت حتى من لاعبي سان داونز. انا نحب stabilité، برشا يقول لك لا واني لعبت بهم 6 سنين و7 سنين وما زيدش. سان داونز هذوكم تلعب بهم 7 سنين وما زادش 6 سنين. تعمل انتدابات، تعمل في des postes معينين، لكن اللي يقعدوا على البنك ترى شكون يلزمهم يقعدوا على البنك؟ اللي عملناهم هما titulaire ات، يلزمهم هما على البنك وتجيب ما خير منهم. بالضبط، مش مش يقعد titulaire ات تخرج واللي هما عملناهم على البنك هما بيدهم السنة على البنك. فهمتك، تفكيرك صحيح هاي. هذه مثلا النقطة، فهمت؟ هذه النقطة. زاد l'Espérance تبدلت برشا. Donc لهنا نحكيو بن حميده، مرياح، توغاي. وكيتا. اوكبيلو، كيتا عمل ماتشات باهيين، اوكبيلو، بوعاليا، بس نجم نقولوا الجوارات اللي تلعب عملناهم. اللي جابته جديد البرازيلي، صحيح، ريبيرو. شكون؟ ريبيرو، هل هو بعيد برشا في مستواه على يانساس ولا كيفاش ولا يانساس افضل ولا شنو المقارنة بيناتهم يعني؟ لا لا، فما باش نعمل comparaison ماهمش كيف كيف complètement. مش خاطر يانساس خرج. يانساس ملاعب يحب ال confort، ما يحبش adversaire في ظهره وماتش تكتيكي وتعطيه rôle défensif offensif، يحاول يخدم كيلي على ال couloir ويخدم ادوار الزوز، وتعطيه بلاش كورة يعمل لك man to man وتقول له presser على l'adversaire. لا لا، هو tactiquement ما يحبش الجو هذاك. يحب يلعب مرتاح. بالعكس، يحب ال confort، ونجح برشا كي الترجي لعبت réaction، كي لعبت على transition période كاردوزو تفاهم برشا، وكانت connexion قوية بينه هو ورودريغيز. رودريغيز يتيح support ويعمل l'appel في ظهره. شفناه ماركا 10 buts، 11 buts في ال championnat في تونس بنفس الكيفية هذيك، حتى في ال Champions League contre سان داونز ماركا بال qualité هذيك contre ال CSS. تعرف يانساس احسن saison ليه اللي هي مع رودريغيز في البلاي اوف، ماركا للجمعيات الكبار الكل، CSS وال Club و l'Étoile وستاد presque ومستير، ماركا لهم الكل. كيفاش الكل في كل espace اللي نقولوا رودريغيز يمشي يخرج tête à tête، وكان عنده l'intelligence في ال finition في ال tête à tête و buteur. اما ريبيرو عكسه، ريبيرو عكسه، ريبيرو joueur athlétique، joueur يبروفوكي l'adversaire و même temps يحب يربح l'espace. انا نعطيك حاجة في ريبيرو déjà خدمت عليه انا، يتحول الملاعبي هذه، وحكيت انا الملاعبي هذا فاش يتحول؟ وقت اللي l'équipe تعمل récupération، تجي كورة عنده ورا ال centre، اول ما ياخذ كورة يمشي vers l'avant، يحاول يكسر les lignes الكل ولا ligne défensive ولا ال blocage نتاع l'adversaire à partir ما. ال déviation ولا ال conduite de balle، ال dribble avec vitesse، معناتها accélération، ويكون لهنا joueur نتاع transition. لهنا نقول انا الملاعبي لهنا يخدم بدنه، يجبد التكنيك البرازيلي اللي فيه ويعمل لك ال dribble نتاعو entre deux trois joueurs، وهكا déjà confirmé في الفيديو اللي عندي. هبط كي يوصل لل 30 متر الاخرى، ما نحكيوش في ال finition، zone de finition، نحكي zone d'animation ولا خاصة نحكي على ال transition. كي تكون l'adversaire déséquilibré وال bloc طالع exemple، direct يعمل l'assist نتاعو، passe في l'intervalle، passe معناتها smart passe، les assists، قوي برشا في ال côté. موش اناني معناها، موش اناني برشا معناها. أه؟ موش اناني معناها في لعب. لا، كي ياخذ الدور نتاع صانع العاب يولي كانه صانع العاب. صحيح نسبة نجاح التمرير مش عالية برشا، ما بين 58 و 62، لكن عنده يلعب ال groupe، خاصة في ال zone هذيك اللي تستحق passe entre les lignes، خاصة كي يبدا l'adversaire، surtout كي يبدا l'adversaire مطلع ال bloc، يحاول يعمل لك ال ligne نتاع l'hors-jeu، automatiquement يلعب passe في l'intervalle، وشفناه les assists عملهم خاصة مع période تاع سان داونز. هنا نحكيو اخر étape اللي هي ال finition، المرحلة الاخرانيه، ملاعبي efficace على الاخر، ينجم حتى راهو يجم polyvalent، راهو يجم يلعب بال terrain، يجم يكون ailier droit كيما يجم يكون avant-centre. راهو les سان داونز لعب ماتشات avant-centre. les postes الكل. نجم نحكي لك نقاط معينه، يحب روحه مقابل ال cage لهنا باش يعمل في ال zone 14، في ال zone gold هذيك المنطقة الذهبيه، direct يعمل l'opposé، يعمل لك l'intérieur نتاعو. عنده qualité technique في ال tir معناتها مزيانه برشا، كي تعمل كره rotation يحط l'intérieur نتاعو. نجم نقولوا 60% من اهدافه بالطريقة هذيك. في les passes en retrait، وقت اللي يكونوا معناتها حالين اصحابه و même temps معناتها عاملين stretching لل latéraux، كيما وقتها مودا وموديبا، ولا كيحاولوا يعملوا passe en retrait، هو ديما موجود. وفي ال finition يستعمل الفرص، قلنا لهنا يستعمل التكنيك في ال zone 14، في ال ligne 18، في كل يبدا مقابل ال cage، ال finition في كل يعمل rotation برشا كثير، يحطها معناتها في l'opposé، يبلصها، خلينا نقولوا اوضح. وقت اللي يكون في ال box مع ال cage، اول ما يعمل contrôle لهنا يخمم في الفرص. انت لهنا النقطة هذه ينجموا يركزوا معها جمهور الترجي، معناتها لهنا trois étapes نجموا نحصروهم في ريبيرو. وقت اللي تستحق transition تلقى entre deux trois joueurs يعمل accélération وال dribble نتاعو. وقت اللي تستحق les passes assists تلقاه موجود في les passes في l'intervalle و entre les lignes، لهنا تلقاه موجود، بشرط l'avant-centre يطلب vers l'avant، مش l'avant-centre اللي يلعب ك station ولا ك support. ديما يحب l'attaquant اللي يطلب في l'espace. وفي ال zone de finition مخطر برشا. déjà في ال période نتاع ال pic، في ال pic نتاعو، وقت اللي زاد ال pic نتاع البلايلي، اللي هما اخطر اجنحة في ال Coupe d'Afrique هذيك ولا في افريقيا في ال période نتاع 2024 2025، البلايلي وريبيرو كل 25 دقيقة لعب يصنعوا فرصه. الزوز الملاعبيه هذوما كانوا في ال classement يمشيو قاعدين انا، معناتها فما تنافس كبير بيناتهم. déjà زوز في ال pic نتاعهم في ال période هذيك احسن اجنحة في افريقيا الزوز هذوك، معناتها البلايلي. ودفاعيا مالك كيفاش؟ يعني دفاعيا كيفاش؟ افضل من يانساس؟ دفاعيا كيف كيف، ما يحبوش الادوار الدفاعية برشا، ما يحبوش، malgré هو معناتها athlétique كل شيء، ما يحبوش الادوار. ال brésiliens pratiquement ما يحبوش الادوار الدفاعيه. اش قلت لك انا قبيله، تو يفهمني جمهور الترجي. ياساس نجح malgré هو techniquement قوي، لكن نجح كي تاع الترجي لعب réaction، لعب تاع transition مع كاردوزو. ريبيرو بالعكس، ريبيرو تاع attaque placée. ريبيرو مع سان داونز نجح وقت اللي لعب l'attaque placée. وفي الحال malgré هو يساهم في les transitions نتاعو، لكن les stats ولا ال performance ولا النقاط اللي باش تشوفهم انت نهار اخر يعملهم وقت اللي يكون في ال zone de finition. وفي حالة وجود ريجي تو معناها شكون اللي يمشي أكثر؟ هل ريبيرو ولا المفروض كان يبقى ينساس؟ يعني على حسب أسلوب ريجي يعني. هو انا زاد نعطيك نقطة مهمة ينساوها الجمهور، ينساس راه عمل مع ريجي كامب، راه عمل stats باهين برشا. انا ما exemple ما حبيتش ينساس يخرج مثلا، انا هكا عرفت علاش؟ خاطر انا متاكد اللي ريبيرو فما ماتشوات ينجم هو يلعب avant-centre. OK، يعني حبيت الترجي معناها حبيت ريبيرو هو l'avant-centre، خاطر يخدم essuie-glace ويخرج من ال surface يخدم، وعنده couverture de balle معناتها قوية برشا، وفي ال finition يضرب مليح بالراس، وفي ال finition بالساق اليمين بالساق اليسار، ورزين على ال défense، مليح برشا. ريبيرو عنده rotation souple برشا، يدور بها adversaire. يعني ثلاثيه، يا ساس، بليلي، ريبيرو. حبيتها برشا انا هذيك، حبيتها برشا. يا ساس خرج، ما حبيتها برشا. وعلاش حكيت لك هكا؟ ريجيكامب، يا ساس مع ريجيكامب عمل ستاد باين بالكدا بالكدا. خاطر علاش؟ ريجيكامب كان يخدم برشا ال playmaker، معناتها ورا l'avant-centre كان يخدم بيان ساس والبلايلي زوز. شفنا برشا خدمة مع بعضهم، كانوا زوز ورا l'avant-centre، خدم عليهم برشا ويحبهم برشا. ريجيكامب يخدم برشا على ال playmaker، حبيت يان ساس يكون موجود، فهمت؟ يعني تو نجم يكون حمزة رفاعة هو النقطة. حمزة رفاعة هو اللي خلى الترجي في fin championnat عمناول، خلى الترجي تتبدل complètement. نتصور جمهور ترجي باش يفهم شنو نحب نحكي. ترجي عندها 6 سنين، 7 سنين تخدم على transition. انت كان تعمل best of بونتوات Espérance saison 2023 2024 ولا 4 5 ولا 2 و 3، تلقى pratiquement اكثر من 60%، 70% كلها transition وشوية balle arrêtée. Mais ترجي malgré ما هزتش ال championnat ولعبت مع سان داونز ومع الاهلي، malgré ال défaite مع سان داونز ما تعدتش و qualification contre الاهلي، لكن شفنا معناتها كي تعمل comparaison في الاستاد، نحكيو ال possession ونحكي على معناتها الفرص اللي تخلقهم الترجي à partir من attaque placée، ماهيش من transition، معناتها فهمت؟ الترجي الملاعب اللي خلاها تلعب l'attaque placée وخلاها dominer l'adversaire هو حمزة رفاعة، كي يتيح للوسط ويخدم les passes courtes ويحاول يخدم الناس الكل patron. معناتها الترجي كانت فاقده الملاعبي. الترجي كان جاي عامين تاني، 3 سنين، ملاعبي كيما رفاعة qualité هذيك في المنظومة نتاع الترجي هذيك، نتصور تمشي مليح في ال Champions League. رفاعة الملاعبي يلزم يكون في كل جمعيه، فما patron في ال milieu terrain اللي هو يحكم في ال tempo، معناتها في ال rythme نتاع l'équipe، اللي يخليك ت dominer، يخليك تحاول كل moment fort نتاعك تستغله ولا moment faible تعمل l'équilibre، هذا هو. ولاعب الارتكاز البيروفي كاستيو مع رفاعة مع الحاج محمود، كيف تشوف التركيبة هذه؟ وحكينا عليها بسرعة ثلاثة يعني. اي، الملاعبي هذا انا برشا نقد صار عليا خاطر حكيت عليه، قلت خيسوس حبيت ما خير، برشا ما فهمونيش. مانيش نحكي هو مع مشكله، هو مع هو بالذات، mais نحكي en général. شفت الترجي ستة ماتشات الاخرانيين، شفت حمزة رفيعة اللي كما قلت لك هو يساهم في نسبه الكره، عدد التمريرات الناجحه، يلعب les passes courtes. شفنا الترجي dominer في l'adversaire. نعرف اللي البلالي يحب الكره في ساقه balle au pied، نعرف اللي سواء ساس ولا توا ريبيرو، كي جاي ريبيرو زاد يحب الكره في ساقيه، مش برشا في l'espace. الملاعبيه هذوما يحبوا الكره في ساقيهم، donc الكره يحبوا الكره في ساقيهم. هذاك علاش كي شفت وركزت في طريقه لعب خيسوس، شفته يلعب بال longue passe، شفته يلعب switch، يحاول يغير اللعب، شفته معناتها 50 كيف الكره اقل شوية بصراحة من اوكبيلو. واللي خلاني انا هكا نتاثر شوية بال changement هذا خروج اوكبيلو. بيت انا يزيد يكمل اوكبيلو. اليوم تبيع معناتها ينجم المرة الجاية يتباع باكثر فلوس. حبيت اكثر stabilité. شفت اوكبيلو مع رفاعه، شفتهم يكملوا بعضهم. خيسوس انا بصراحة كي حكيت عليه مانيش نحكي كشخص، نحكي كمنظومه. حسيته باش يكسرها المنظومة بك ال longue passe نتاعو، خاطر ال pourcentage نتاع الباسات الطويلة نتاعو ولا ال passe يغير اللعب برشا، وحسيته lent شويه. يمكن هذه خلتني انا techniquement نحسه معناتها ينجم، وان شاء الله يكذبني معناتها. ينجم يفسد المنظومة كامله، يعني يقلب المنظومة كاملة قصدك؟ حسيته ينجم يقلب المنظومة كل بحكم التمريرات الطويله، ونعرف les ailiers تاع l'Espérance يحبوا balle au pied، و équipe كي باش ت dominer l'adversaire لازم تلعب les passes courtes. صحيح برشا يقول لك لازم ملاعب يحاول يبدل اللعب. ترجي ما عندهاش latéraux توا اللي باش يطلبوا يعملوا كل l'overload. بن علي توا باش تبدا ال saison بعد savoir درادي يخلط ما يخلطش. نفس الشيء على اليسار، ما خذتش عليه gauche l'Espérance، باش يلعب بلجيكي وباش يلعب على العاد. شكون latéraux باش يطلبوا في يحلوا l'espace ويطلبوا وهو يبدل لهم اللعب؟ هذيك الترجي يحبوا الكره في ريبيرو. نشوف برشا في فيسبوك مالك، نشوف برشا في فيسبوك. يمكن يطلب في l'intervalle. نشوف برشا في فيسبوك مالك يحكيوا على العرعار. الحقيقة انا ما شاهدتوش، نتوقع انت عندك معلومات عليه. العرعار هل هو ملاعب مستوى محترم ولا؟ خاطر الجمهور يحكي عليه على اساس يعني. نفس ال question هذايا، عمار ثلاثة هما apparemment اللي هبطوا les espoirs واللي في بصراحة ترجي لازمها arrière gauche، لازمها arrière gauche. انا هكا نشوف، مع احتراماتي لهم اللاعبين زوز، تحب تحسن في المستوى. المغربي فرج، شنو رايك فيه بسرعة يعني؟ donc خلينا نحكيو على عماد فرج تك تك. عماد فرج ملاعبي polyvalent، يلعب على côté كيما يلعب ailier gauche كيما ailier droit. donc تركز في les stats نتاعو، تشوف pratiquement كيما les assists presque قراب ياسر للبونتوات، معناتها مساهمات تهديفيه كبيرة برشا. علاش؟ يلعب ailier تحسه كلاسيك بحكم هو droitier، ديما توفى ب cross، ب centrage، وهذا علاش شفناه معناتها les stats نتاعو في les assists قوي برشا. كي يكون ailier تشوفوا يدخل في ال half espace ال intérieur ويعمل ال tir نتاعو معناتها l'opposé، وهذا علاش شفنا les stats. نتصور انا ينجم يقدم الاضافة الترجي. صحيح ما نحبش نعملوا مقارنة بين هو وغشه وطيب مزيان، صحيح في ال dribble وفي ال accélération presque يشبهوا شوية لبعضهم، لكن هو يفوتهم بال efficacité، اللي هو قلت لك يكون ailier droit يعمل les centrages نتاعو تحسه classique، و même temps الكره تبدا من gauche هو يدخل l'intérieur يكون finition بالراس ولا بالساق، يولي كانه deuxième attaquant. نفس الشيء كي يكون ailier gauche يولي يدخل في ال half espace l'intérieur، يعمل معناتها ال tir نتاعو l'opposé، يعمل ال tir، يعمل ال cross نتاعو. donc لهنا نتصوروا اضافه كبيرة للترجي، خاصة الملاعبي زاد كما قلت لك الملاعبي هذا ينجم يكون نتاع transition كيما ينجم يكون نتاع attaque placée، ينجم ينجح في الدور. وخلينا نختموا فيسع بالترجي ملوكا دانو، كي توفر الظروف هذه الكل، نحكيو على فرج، البليلي، ريبيرو، هل بتشوفوا نسخه من دانهو مرعبة اكبر ولا شنو رايك في دانهو يعني من الاخر؟ لا، دانو شو عملناو راهو، كي تشوف les occasions اللي راتيهم، شوية منه شوية transversale، شوية chance، وما مشاتش الامور كما يلزم، خاصة في الماتشات الكبيرة contre سان داونز، contre سيمبا. نتصوروا غادي نتفكروا غادي الكره اللي بال déviation بالدماغ ضربت transversale contre سان داونز في الديربي زاد l'aller، derby retour. donc لهنا فلوريان دانو عكسته شوية الكره، لكن المشكلة زاد نجم نقولوا psychiquement ولا mentalement ضعيف شوية هو، خاطر كي تشوفوا يراتي occasion تشوفوا يتاثر، معناتها تخلي l'effet نتاعها فيسع، معناتها تحسوا يتاثر ويقعد واقف لما يمشي له واحد باش يحاول يعمل الطول بتاعه. يمكن هذه تولي علاقته شوية بالجمهور. نتصور ال saison هذايا فرصته، كان عاد les ailiers معناتها الملاعبيه هذوم الكل ما يكونفيرميش هو، نتصور هذا كان قادر. فما كلام يتقال، savoir انت صحيح ما فما شيء. الله اعلم. مع وجود ريجي اللي هو نعرفوه هجومي برشا، نتوقع دانو باش يوصل برشا للمرمى، ممكن يتسرح ولا كيفاش يقولوا يعني. مشكلة زاد كي تخلق فرصتين يماركي لك واحدة ضيع، تخلق ثلاثة فرص يماركي لك واحدة ضيع زوز، لان نحكيو على avant-centre يراتي، ما بالك كان تصنع 10 فرص يماركي مش يماركي خمسة ولا ستة. donc يعني التراتيا موجوده، وهذا هو معناتها في الكورة ما نتصورش كان باش يماركيهم الكل، فهمت؟ لكن كي تكون 70% réussite ça va باهي. واضح، يعطيك الصحة ملوك. اليوم عملنا ال Club والترجي، ان شاء الله الحلقة الجاية نعملوا الأندية الكل مع بعضهم ونحكيو.